الأزاري القلموني ارحموني. يلا بعد عمري اقول قولي هذا وبسم الله الرحمن الرحيم. واني الاخوات الازعر القلموني شيطان الرجيم، وليش متقصاص خواتي وتحجب قصة حتى الفري ما بنجح. يلا تعالى قصة اختك وتحجب قصة حتى الخرفان. يلا تعالى نيج امك وانت شرف اخواتك يمزان على الميزان. يلا تعالى نيج امك وتدخل على قصة سجارة جنان. يلا تعالى نيج امك هي نفسها الناقص يوم الدمشقي من زمان ابن القحبة. يلا تعالى نيج امك وتحجب قصة العيورة بسبع الوان. يلا تعالى شمت قصة اختك وتحجب قصة عير الفنان. يلا تعالى نيج قصة امك وانا منيج خواتك كالشيطان ابن الكحاب. يلا تعالى شمت قصة اختك وانيج عيتك كلها مع النسوان. يلا تعالى شمت قصة اختك وتحجب قصة روز الدخان. يلا تعالى نيج قصة امك ونيج خواتك وتحجب قصاص معيورة المرجان. يلا تعالى شمت قصة اختك وتحجب قصة حتى البرزان. يلا تعالى نيج قصة امك ونيج اخواتك ذولا الورعان. يلا لشمت قصة اختك وتحجب قصة قضيب الرمان. يلا تعالى كنت القحبة لنيج قصة امك ورا الجدران. يلا تعالى نيج قصة اختك وانا بقص امك والهان. يلا تعالى شمت قصاص خواتك وشرفك من عيري طاح وفات الاوان. يلا تعالى شمت قصة اختك وتحجب قصة عير ضلعي عمران. يلا تعالى شمت قصة اختك وانت بنيج اخواتك حيران. يلا تعالى شمت قصة اختك وتحجب قصة عير حسان. ولا نيج اخواتك وتحجب قصاصهم عير شاروخان ابن القحبة.